السلام عليكم ديبو. اهلين ابو عبدو. دقن ولا شعر؟ لا شعر ولا دقن، انا ما جاي احلي، انا جاي احكي لك وجعي. شو هو؟ والله يا ديبو عم يصير معي شغلات عجيبة غريبة، يعني شلون بدي احكي لك؟ مثلا انه انا بيبقى في واحد مثل حكايتي، بيشبهني نفسني انا، ماشي بقى بيمشي معي، بيقعد معي، بياكل معي، بيروح معي على البيت، لك بينام حدي، لك رح يجنني، شو هالشغلة؟ بحكي معه بيحكي معي، بده يروح معي لعند الزعيم، اي والله بيستحي، شو هالمنظر شو هالهيئات؟ بسيطة ابو عبدو، إيه بعرفك انا زقرتي وقبضاي. انت ابو عبدو معك انفصام بالشخصية يا بي. انفصال شو شلون؟ ايه يعني باللا شعور عندك ابو عبدو في شخصيتين بداخلك جوا، واحد خير وواحد شر. شخصيتين واحد شر، شو ولا يهمك ابو عبدو، رح اعطيك هلا هالخلطة هي وان شاء الله بترتاح عليها. مسيك. هي قديش تمرني ديبو؟ متلكين ابو عبدو. متلكين؟ ايه على عيني. شريف هي متليك. متليك؟ قلت لك متليكين. المتليك الثاني بيعطيك اياه الشخصية الثانية عمي. السلام عليكم.